السلام عليكم، مساء الخير خياتي، كي راكم دايرين؟ كي راهي اختي؟ كي راهي بنيتي؟ كي راهي ميمتي؟ ان شاء الله راكم كاع لاباس وكاع تشاهدوا في الفيديو هذه وانتم بصحة وبعافيه يا رب. اليوم جبت لكم القلب اللوز، القلب اللوز الله الله من تحت ايدين ام علي، وصفه ناجحة 100%، سهلة مهله مكلا نحكي لكم، تبعوا معايا برك المقادير طريقه التحضير على بركة الله. بسم الله، ديروا j'aime la vidéo خياتي واشتركوا اللي مش مشتركة، ونقولوا بسم الله. عندك زوج عبار تاع السميد اللي هو التشيشه، كي تروحي لمول الحانوت تقولوا اعطيني التشيشه نتاع القلب اللوز، تجي خشينه وهو يعرفها مول الحانوت بلا ما تكثري الهضرة معاه، قولوا اعطيني التشيشه تاع القلب اللوز وخلاص. ديري هنايا، تجيبي ال moule تاعك هذا اللي راهو داير حاله 30 سنتيم على 10 سنتيم، تحطي زوج كيسان تاوعك، تعبري بصباعك حتى يدخل الظفارك، حتى يحبس الظفار. عندك فنجان ديري 5 عبار تاع فنجان، حطي السميد تاعك هذوك زوج عبار في الصحن، ديري عليهم كاس قل ربع تاع السكر وحركي شوية، خلي على جهة. روحي خدمي الشربات تاعك سيدتي مولاتي، ديري فيها كاس تاع السكر، زوج كيسان تاع الماء، الطريفة تاع الليمون، خلطي ديريها فوق النار، حسبي 10 دقائق مور الغالية وطفي. هنا تجيبي السميد تاعك مع السكر، تحبكي مليح مليح بين يديك، يبغي الحبيك يبغي الحبيك. جبت لكم اصلي من الصناع تاع بكري، ماشي ال pétrin وال moule والحليب والرايب والبنو راهو كاع الصحة. لا خيتي، بين يديك كسكسي، بين يديك حربسي، ذوبي السكر هذا كاع خلطيه مع السميد مليح مليح. جيبي القريصه تاع الملح وما درتش فيه la vanille، بغيتو كي تاع بكري. وعندك هنايا كاس تاع الماء قل ربع، كاس قل ربع تاع الماء، بداي ديري بالشوي هكذا غير بين صباعتيك، كيما ديري الطعام تفتلي الطعام هكذا بين صباعتيك برك، تحسيه بدا يثقل غير بشوية، بدا يثقل، انت تزيدي في الماء ويثقل. والماء بخي برك، غير بخي سيداتي الجميلة، ما ديريش الماء ضربه واحدة، لا لا يجيك طاي يتشمخ بزاف وتخسر معاك الطريقة. ديري الماء غير بالعقيله، سنتيني مليح غير بالعقل، جيبي ورقة وستيلو وكتبي، حبكي بين يديك، ما ننساش نحبك بين يديا، يبغي الحبيك، يموت على الحبيك هو باه يذوب هذاك السكر. صاحيتي كيما راكي تشوفي في الفيديو، حاجة سهلة مهله وما فيها والو. صاحيتي وانت راكي تحبكي وانت راكي تحسي في السميد هذاك يثقال، خاطرش الماء والسكر وكلشي يولي يثقال معاك. صاي زيدي بخبخي هذاك الماء، شوفي شحال قعد لنا منه، بعد نوليو ليه خلاص. نغطوه ونخلوه ساعتين، غطيه وخليه ساعتين سيداتي. امسحي ال potager تاعك زين زين. هذيك الشربات بعد ما طابت ديري لها وبردت شوية، ديري لها حتى bouchon تاع مركز المزهر، كاين في جميع المحلات تاع الكاطو، وديري حوالي فنجان نتاع المزهر عادي تاع القرعة، وخليه يزيد يكمل يبرد. رجعي للسميد تاعك سيدتي تاع القلب اللوز، تلقايه ما شاء الله، تلقايه شوية ناشف، توسي هكا بيدك، تزيدي هذيك الربيعه تاع السكر اللي قعدت في الكاس هي الاولى صاحيتي، ومن بعد تزيدي الماء غير بالعقل، هذاك الماء اللي قاعد تزيدي بشوية بشوية الماء، ترشي كيما نقولوا حنا، ما تديريش الماء مباشرة تكثري ومن بعد خلاص، ما تقويش غير بالعقل، وما تدلكي ما والو، غير بصباعتك براحة اليد ولا بصباعتك برك. ها ساهل ما فيه والو. من اليوم حلفي عليه يجيبوا لك من برا، ديريه البوركايب وفشلي له الركايب، فشلي له الركايب نهار الاول ديريه، surtout الا كانت عندك عرضه واللي نعرفها ساجيه تنوض تجيب عندك زغبه تاع زغيبه تاع سميد وشوية تاع المزهر، ديريه دروك السكر وكيف الدار على بالي، ديريه دروك تشوفي وخلي به خليهم يتنعنعوا. ال moule تاعك سيدتي قبل ما طيبي فيه ديروا شوية تاع الزيت ودخليه يتجمر وحده، دخليه للكوشه حتى يحمر، علاه باه يولي يطيب لك، يولي يحمر لك الحاجة من تحت. هاني دخلته الكوشة وخرجتها باه يطيب لي برك، من ندير فيه القلب اللوز يجي منعنع وطايب من تحت. هنا عندك مغرفين او مغرف ماء، ديري كي العجينة وتبلعي بها هذوك الفراغات والثقوب، تبلعيهم صحيتي يا الفحله، باش من بعد كي تشربي القلب اللوز ما يخرجش ال sirop تاعك على برا. شتي كي ساجيه صحيتي. روحي راكي روحي اللي دير لي j'aime قدامها خضرة وموراها خضرة وحياتها كاع خضرة، روحي راكي رابحه، ديري لي j'aime، طب تقول فيديو بالجامات اخياتي، حوجي على خي غير صباعك وديري j'aime غير بصباعك. رجعي للقلب اللوز تاعك، ديري له مغرفه تاع السمن تاع البوقال ولا تاع المدينة، بالك برك حرزي تولي تذوبيها وما يجيبش النتيجة. لازم ديريه كال pommade ولا ديريه morceau هكذا تاع دهان وتفرتيه بالموس ولا تسكرفتيه. نجيب لكم الوصفة الاصلية تشوفوا الدهان والسمن شا يعطي ديك البنه تكذبي. وديري هاك بين يديك غير بصبعتك تذوبي كاع داك السمن اللي بصباعتك. اليوم الخدمة غير باليدين، اليوم القوايم، اليوم ديري يديك وفشتي له قوايم، فشتي له الركايب البوركايب، فرحي العائلة كاع. نوضي نوضي دوك، على بالي بلي عندك كلش. نوضي ديري الفيديو وبداي بسم الله. عاش يدير لك يبدا كي الكتلة في يدك، بصح ما ينجمعش. كي تضربيه هكذا يولي يتفرتت. عمري ال moule تاعك، ما درت له لا زيت لا زبدة لا والو. ال moule راني من الاول دايرت له الزيت، دخلت له الكوشة حمار. عمرية سقديه مليح مليح. الله يسقد لك ان شاء الله حياتك ويسقد لك صحتك ان شاء الله يا ربي. هيا شا بغيتو، الدعاوي، الضحك، الفرحة، يلا ديروا j'aime، partagez واشتركوا في القناة. واش بغيتو صحيتي. دوري هكا كاع بالمغرف بالمازهر، ديري في المازهر ومسحي هكا وسبحي وحمدي. وما تنساش كيما وصيتكم كي تخدمي خدمة ديما فمك عطريه بالصلاة والسلام على سيد الانام. ذوبي مغرفه نتاع السمن وديري بها من الفوق هكا بال pinceau. صحيتي سيداتي مولاتي، حوجي انا وكي نبغيكم، حوجي انا وكي نجيب لكم الوصفة الزينة كيما نتوما الزينين. هيا وجيبي شوية نتاع السميد وديريها من الفوق هكا، غير هكا من فوق. قسميه مستطيلات مستطيلات وما تهبطيش الموس تحت، خدمي غير من الفوق ما تهبطيش لتحت ينحرق لك. هكا جيبي شوية تاع اللوز تاعك، انا كنت درتو ساعة في الماء باه يطرى ما ينحرقش ثم بيه ما ينحرقش في الكوشة، ودرت به من الفوق. دخلي لل four على نار تكون متوسطه واحد 160 درجه ولا 20 دقيقة يحمر من الكوانات، شعلي له يحمر من الفوق وبصحتك. جيبي حطيه فوق ال potager، بالك تحطيه فوق ال potager يحرق لك الحالة كيما هاك المزهر من الفوق. وجيبي تبسطيه الشاربه تاعك، العبر تاعك يخرج لك زوج كيسان. وانتم في الدار زوج كيسان باردين، قلب اللوز راه سخون. الدار عندك انت تكبيه ويدير الريحة يتنعنع بها، يدير لك هذاك الاخر. ذوبي حتى المغرفه تاع الماء تاع السمن وبال pinceau تعرفي بديتي تحطي الوصفة كاع باه يجي هذاك محمر الله الله، وما يجيش كلي صحيتي، ما تجيها محروقة وتجيها طايبه، تجي محمر كاع كيف كيف. وذرذري شوية تاع السميد تاع التشيشه تاع قلب اللوز، غير شوية من الحواشي ذرذريها. بالله اللي يشوفوا ما يحسبوا من تاع الدار، كل يحلفوا عليه يقول لك هذا تاع واحد عنده 20 سنة expérience، 20 سنة تجربه في قلب اللوز. ها ما شاء الله، هذه الصباح ربي جبتو باه نعتوكم. ها شوفوا معايا، ها محمر على حبه، هذاك السمن اللي من الفوق خلاه يتحمر. الله يحمر لك خدودك وياماتك. j'aime و partage الفيديو وما تنساوش تشتركوا في القناة. ها يلا هذه ام علي تدعي لكم من اقصى الشرق لاقصى الغرب، من اقصى الشمال اقصى الجنوب. واللي راهم يشوفوا فيا في l'étranger نقول لهم ثاني روحوا راكم رابحين. صحيتي مولاتي. شوفي شوفي اللي من داخل ما هو يابس ما هو طري حتى يسيل وحده. ها قلب اللوز وعليه الكلام، وذيك الريحة ما نحكي لكمش. تبغي تحشي حشيه مع الف سلامه، نبغيكم ونموت عليكم. طرطقوا الفيديو ب les j'aime.